مرحبا بكم حبيباتي الغاليات، نتمنى انكم تكونوا في احسن صحة جيدة ان شاء الله. كنشكر دائما المتابعات الجدد او القدام اللي كيتبعوني دائما على القناة، ونتمنى ان دائما هاد الموديلات اللي كنقدم لكم في هذا الفيديو ينالوا اعجابكم. كنشكركم دائما اللي كتبعوني على القناة، ونتمنى اني دائما نكون عند حسن ظنكم. ونتمنى لاول مرة كيشاهد الفيديو او كيشاهد القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس يوصلوا كل جديد. ومرحبا بكم وسهلا. اليوم جبت لكم مجموعة الموديلات او التنسيقات، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا هاد الموديلات اللي كيجوا زوينين وكيجوا انيقين في اللبس، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. شكيلاتهم زوينين انيقين للمحجبات او غير المحجبات. هاد الموديلات كيكونوا انيقين في اللبس للمناسبات او غير المناسبات، الخروج، العمل، كيجوا انيقين هاد الموديلات وكيجوا زوينين، شكيلاتهم زوينين وانيقين. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا هاد الموديلات كيجوا زوينين، كما كتشوفوا هاد التنسيقه حتى هي كتجي زوينة وانيقه في اللبس. كاين هاد الموديل حتى هو كما كتشوفوا لويناتو زوينين، شكيلاتهم زوينين بالحقيبه ديالهم. كما كتشوفوا هاد التنسيقه حتى هي كتجي زوينة، شكيلاتها زوينين كما كتشوفوا. كاينين هاد الموديلات الثانيين حتى هما كيجيو زوينين وكيجيو انيقين في اللبس، الوانهم اللي كتجي انيقه في اللبس كما كتشوفوا لويناتهم. نتمنى ان هاد المجموعة ديال هاد الموديلات تنال اعجابكم. لوينات متناسقين، الالوان صيفيين، الالوان اللي كتكون اللي كيعجبوهم بحال هاد الالوان او بحال هاد الفصاله ديال هاد الموديلات. كتشوفوا هاد التنسيقات كيجيو زوينين، الملابس المحجبات او غير المحجبات هاد الموديلات كيجيو زوينين، كيجيو انيقين في اللبس. شكيلاتهم اللي كتجي زوينة في اللبس وكتجي انيقه. كاين هاد الموديل كما كتشوفوهم، كاين هاد الفستان في ال rose كما كتشوفوه حتى هو كيجي زوين وكيجي انيق. كاين هذا في الكحل حتى هو كيجي اللون ديالو كيجي انيق كما كتشوفوا، الالوان ديالهم متناسقين. نتمنى ان هاد المجموعة تنال اعجابكم. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين وكيجي انيق، لويناتو زوينين. كاين هاد الموديل في الكحل حتى هو كما كتشوفوا، مجموعة اللي كتجي زوينة في اللبس وانيقه. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين، التنسيقات اللي كتجي انيقه في اللبس. نتمنى انها تنال اعجابكم هاد المجموعة ديال هاد الموديلات. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين ويجي انيق. كاين هاد الموديل حتى هو كيكونوا الالوان متناسقين كما كتشوفوا، كيجيو زوينين للعمل، الخروج. كما تشوفوا هاد اللوينات كيجيو متناسقين الالوان ديالهم. كاين هذا في ال orange حتى هو كيجي زوين، كيجي هذا في الازرق حتى هو كيجي زوين. كاين هاد التنوره مع الجاكيطه في ال orange كتجي حتى هي زوينة. كاين هاد الموديل حتى هو كما كتشوفوا، يعني تشكيله اللي جي زوينة. كاين هاد الفستان في ال rose حتى هو كما كتشوفوا لويناتو زوينين. كما كتشوفوا هاد التنوره، هاد التنسيقه كتجي متناسقين الالوان ديالها. كاين هاد الفستان كما كتشوفوا لويناتو زوينين، كيجي متناسقين الالوان. كاين هاد الموديل الثاني حتى هو كما كتشوفوا لويناتهم زوينين. نتمنى ان هاد المجموعة تنال اعجابكم في هاد التنسيقات او في هاد الموديلات او في هاد الستايلات اللي كيجيو زوينين، كيجيو متناسقين الالوان ديالهم. دائما لاول مرة كيشاهد الفيديو يبارطاجي لنا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين، مجموعة اللي كتجي زوينة وكتجي انيقه في اللبس، لويناتهم زوينين. كما كتشوفوا هاد الفستان في ال orange حتى هو كيجي زوين، كيجي متناسقين الالوان. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين للعمل، الخروج، شكيلاتهم زوينين، كيكونوا متناسقين الالوان ديالهم. نتمنى ان هاد اللوينات او هاد التنسيقات ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا لويناتهم زوينين، متناسقين الالوان ديالهم. هاد اللوينات كيصلحوا للخروج، العمل. هاد الموديلات اللي كيجيو انيقين في اللبس، اللي كيعجبوه بحال هاد التنسيقات، بحال هاد الموديلات. هاد الموديلات لجميع الاذواق، اللي كيعجبهم بحال هاد الفصاله او بحال هاد الموديلات يلبسوهم. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. لويناتهم كيجيو في الالوان ديالهم متناسقين، جميع الالوان اللي كيعجبوهم بحال هاد الالوان او بحال هاد الموديلات. لويناتهم زوينين وصيفيين كما كتشوفوا. هاد الالوان صيفية كيجيو زوينين، كيجيو انيقين كما كتشوفوا. هاد الموديل حتى هو كاين، هاد الموديل اللي حتى هو كيجي زوين في اللبس. كاين هاد اللون في الموف، هاد الموديل حتى هو كيجي زوين. شكيلاتهم زوينين، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم هاد الموديلات او هاد التنسيقات اللي كيجيو الوانهم كيجيو متناسقين الالوان ديالهم كما كتشوفوا. لويناتهم كيجيو متناسقين. نتمنى ان هاد المجموعة تنال اعجابكم. دائما اللي اول مرة كيشاهد القناة او كيشاهد الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصلو كل جديد، وتبارطاجوا لي الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. ونتمنى ان هاد المجموعة اللي كتسولوا عنهم او هاد الموديلات اللي كتسولوا عنهم في هذا البيع كيكونوا ينباعوا في الانستغرام او في مواقع البيع، كتجبروهم موجودين، كيكونوا موجودين في مواقع ديال البيع. نتمنى ان هاد الموديلات ينالوا اعجابكم او هاد التنسيقات. ونشكر دائما المتتبعين الجداد او القدام اللي كيتبعوني دائما على القناة، ونتمنى اني دائما نقدم لكم الجديد ان شاء الله. واللي كيعجبوه بحال هاد الموديلات يبارطاجيهم لنا مع الاحباب او في مواقع التواصل. نتمنى ان هاد الموديلات ينالوا اعجابكم. ما تنساوناش من اللايكات، لانهم اللايكات مهمين كيرفعوا لنا الفيديو. وللقاء ان شاء الله في فيديو جديد وموديلات جديدة ان شاء الله، والتنسيقات وستايلات اللي كيجيو زوين للمحجبات او غير المحجبات. ودائما تم ان شاء الله نقدم لكم الجديد في هذه الفيديوهات، ونتمنى انكم ينالوا اعجابكم هذه الفيديوهات وتبارطاجوهم لي مع الاحباب والاصدقاء. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.